بالنسبه للاستماع ديال الشاهد الثاني. نعم. وحنا مقبلين على العطله القضائيه، راه شي ديال اليوم واش كنت واحد عام. على أي نجدد الشكر والتحية للإخوان الإعلاميين لهذا الاهتمام ديالهم بهذه القضية التي تثير الرأي العام. وكما سبقت أن أشرت في المداخلات السابقة أنكم كنتم حاضرين داخل القاعة وسمعتم ما راج اليوم، وأنه تم محكمة الموقرة واصلت الاستماع إلى الشاهد الثالث اليوم. استمعت لي المحكمة وعرضت لي التصريحات ديالو أو الأسئلة. تم تناول مجموعة من الأسئلة تخص علاقته بسعيد الناصري، علاقته بالأعمال، علاقته بفيلا كاليفورنيا، تاريخ التجهيزات التي أنجزها، وسائل الأداء ديالها، الفواتير ديالها من العدم ديالها. الكل اليوم كان موضوع أسئلة وأجوبة تضمنتها المحكمة. كما تقدم الدفاع بملتمسات منها ما تقرر بشأنه رفض الطلب، وهو 80 أو 584 من قانون المسطرة الجنائية. تم الاستفاضة في طرح الأسئلة. المحكمة الموقرة أنهت النقاش مع هذا الشهيد وارتأت قبل التأخير للجلسة استدعاء وإحضار بعض المصرحين الذين ذكرتهم بالأسماء مؤخرة الملف لجلسة 18/9. وشكرا لكم. الشهود اللي الرئيس يحضروا منهم لطيفه فهد، شنو راي ديالك في الشهود واعاده الاستدعاء ديالهم؟ على أي المحكمة حينما تقرر إعادة الاستدعاء وحينما لم يتم التوصل بصفة قانونية، ما دام هؤلاء الشهود المراد أو المصرحين المأمور بالاستماع إليهم لم يتوصلوا، فالمحكمة قررت في شأنهم إعادة الاستدعاء. هذا الشيء ما كان. بالنسبه اللي خلى هيئه الدفاع انها تقدم طلب ديال بعض الشهاده على اساس نعم. هذه وثائق تجارية خاضعة على مقتضيات القانون التجاري، فيها بلي كنهضر على معاملة تجارية، وصل الطلب، وصل التسليم، عملية الفوترة. سيما وأن الشهيد صرح بعظم لسانه أن جميع العمليات الإنتاجية المتعلقة بشركته سواء كانت هدية أو معاملة تجارية يتم توثيقها في الدفتر الكبير، لا أنه اتضح لنا أن هذه الوثائق التي أدلي بها لا تتضمن المواصفات أو الشروط التي تفرضها مدونة التجارة في الوثائق التجارية، وتبقى والعدم سيان، إلا أن الإدلاء بها من طرف شاهد وللأسف تحول إلى خصم. سيما وأنه في الجلسة السابقة حينما أدلى بشهادته طلب منه الاكتفاء بالشهادة، إلا أنه أصر على مواصلة النقاش والإدلاء بوثائق تفيد خصومته والشديدة للسي سعيد الناصري. كما أنه اليوم صرح بأنه سنة 2014 كما سبقنا وأشرنا تراجع ولم يسبق لي أن سلمت لنادي الوداد الرياضي البيضاوي سنة 2014 ولو درهما، واليوم تيقر بها. تنقولوا ليه راكم هذا كما كان السي سعيد الناصري فاش كانت بداك التصريح اثناء بداك التصريح صرح بشأن سعيد الناصري أن هذه الوقائع لا أساس لها من الصحة، وأن ما صرح به الشاهد حين مواجهته بجميع الوثائق سواء الصادرة عن مؤسسات رسمية هي شركة ريداك أو شهود أو شهادات، فإنه لم يستطيع بدا من دحضها وتفنيدها. فختمت معه المحكمة الموقرة الاستماع وتقررت تأخير الجلسة
18 سعود فاتحة لنا المجال إن شاء الله مع هذا الشهيد خلال المرافعة أن ندلي بيد الولاة فيما قال بشأن سي سعيد النصيري. وشكرا. ملي كنهضروا على صريح ديال السيد الشاهد امام السيد حافظ كيقول بانه السيد سعيد النصيري جا طلب منه باش يليغاليزي واحد الوثيقه وطلب منه باش يدير ليه فيها واحد المبلغ ديال 600 مليون. اليوم امام المحكمه كيقول بانه كان فيها 800 مليون. شكون فيهم اللي صحيح؟ واش المبلغ ديال 600 مليون او المبلغ ديال 800 مليون؟ علما بان الشهاده اللي عندها الشاهد امام سيد قاضي التحقيق كانت بيمين والشهاده اللي امام المحكمه هي بيمين كذلك. شكون فيهم الشهاده اللي صحيحه؟ هذا معطى اول. معطى ثاني ملي كيقول لك بانه واحد المبلغ ديال 100 مليون كان عطاه السيد سعيد النصيري اللي سماه قال ليه الامانه، عطاها لهذاك السيد اللي كان كيتواجد بالفيلا باش خرج، اللي من بعد كيجي كيعاود يقول لك بانني ما حضرش ذاك النقاش اللي كان بيناتهم. هذا استنتجت هذه المساله، قبل ما كانش استنتج، قال بانه كان مقابل باش يخرج. وهذيك الفتره اللي كيقول بانه دافع الاشغال لفائده السيد سعيد النصيري اللي كيقول لك في اواخر 2016 و2017 كيجي المشتكي بنفسه كيقول لك بانه في ذاك الوقت وذيك الفتره الى غايه 2019 المتواجد بهذيك الفيلا كانت هي الخليله ديالو. كان بمعنى ان هذاك السيد اللي هو مشتكي بنفسه كيقول بانني انا كنت كنتواجد الى حين تم الاعتقاد ديالو على خلفيه واحد الملف. بالتالي ما يمكنش اي الشاهد كيشهد بواحد الواقعه اللي المشتكي بنفسه اللي عنده مصلحه تيشهد بالخلاف ديالها. شكون فيهم اللي عنده الحقيقه؟ الله اعلم. غادي المحكمه هذا الشيء اللي كنحاولوا نطبقوا مع الشهاده ديال الشاهد باش من بعد تكون المحكمه عندها اليقين باش يكون واحد الحكم مبني على واحد الوقائع اللي مقبوله منطقيا وواقعيا. شكرا لكم. راه مازال الاستمرار ديال الاستماع. المبلغ ديال 800 اللي تيقول انه النصيري قال لك الشهاده باش تعطيني اشهاد الوثيقه ما فيها المبلغ، ما فيهاش المبلغ اصلا. هذا المبلغ ديال 600 ولا 800 كاين على شي حد، ما كاين توقيع، ما كاين راسيه، ما كاين حتى شي حاجه ما معززه لا باشهاد ولا باي وسيله ديال الاثبات اللي ممكن نعتبروها بانها فعلا راه وثيقه راه يواجه بها السي سعيد النصيري. الى غايه اللحظه انا كنقول لكم بان جميع المعطيات يعني مبنيه على التناقض ديال هذا الشاهد ولا الشهود اللي كانوا قبل منه. هذا الشيء اللي حنا كنحاولوا نطبقوه مع المحكمه الموقره، ولكم لقاءات وحده اخرى غادي تشوفوا غادي تعرفوا ما يعرض على المحكمه. شكرا لكم. عندك انت الله يحفظك. اعتقد اننا اليوم قطعنا اشواط كبرى في الوقوف على الادعاءات التي قام بها مجموعه من المصرحين امام الجهات الرسميه التي مرت في هذه الملف هي الفرقه الوطنيه وقضيه التحقيق ومقارنه بما يتم اليوم. نعتقد بانكم عاينتم معنا كاملين انه لا الشاهد الاول ولا الشاهد الثاني اللي اليوم عندهم علاقه بسي سعيد الناصري كلهم اللي كيجيو امام المحكمه وكنواجههم بالتصريحات اللي كانت على الفرقه الوطنيه او قضيه التحقيق يقع التراجع عليها ويتم الاداء بتصريحات اخرى تيقولوا اليوم عاد كنقولوا الحقيقه بما معناه انه البارحه لم تكن يعني لم يكونوا يصرحوا بالحقيقه. لذلك نعتقد بانه اليوم تتبعنا شاهد هذه الجلسه في جميع تصريحاته وعرضنا عليه تصريحاته يعني كيف ما جات امام الفرقه الوطنيه كيف ما جات امام قضيه التحقيق وواجهناه بالوثائق التي ادلى هو نفسه. واعتقد بانه اليوم الجميع خلص بخلاصه واحده هو ان هذا الشخص اقل ما يقال في حقه انه لا يقول كلاما واحدا لا اقول شيء اخر. اذا سبتوا بالزور صحيح اليوم احنا من بعد اختتام المناقشات حتى لا يقال باننا في كل جلسه اننا نلتمس اعتقال الشهود رغم انه اليوم كان بامكاننا اننا نقدموا الطلب ديال تفعيل مقتضيات الماده 485 يعني 425 المتعلقه بالوقوف على شهاده الزور لانه اليوم وقفنا على ان التصريحات كانت عن قضيه التحقيق بعد اداء اليمين القانونيه تخالف التصريحات اليوم كانت امام المحكمه كذلك بعد اداء اليمين القانونيه. ولكن حتى لا يقال بان الدفاع يريد ان يعني يعتقد الشهود اليوم احنا قلنا المخاصمه ستتم امام الوثائق بخصوص الوثائق طعنا في الوثائق قلنا لهم واحد الكلمه قلنا للمحكمه انا سيد الرئيس احنا مستعدين بحثوا في اوراقنا اوراق هذا الشاهد المشاهير قلت لي فرط واللي فرط يكرم. انا قلتها احنا ما عندنا حتى مشكل احنا غنمشيو معاكم لاقصى الحدود. هاد الناس اللي كل مره كيجيو يقول لنا كاغط كيدليو بين المحكمه وكيقول لك لقيتو في الواتساب لقيتو في الفيسبوك لقيتو كذا واللي كنقولوا انه هذه الاشياء كلها مصنوعه قدمنا للمحكمه وثائق رسميه تحمل تاشيرات ما جايبينهاش من الفيسبوك ما جايبينهاش من الواتساب
وطلب من المحكمه اكثر. قلنا لها الشاهد اللي كيقول بانه توصل بهذه الرساله من سي سعيد الناصري ومن هاتف سعيد الناصري، واللي شافها 20 يوم قلنا يجي جلسه، نتمنى تكون عنده الجرأه ويجيب الهاتف ديالو ويقول المحكمه هي كاينه. ولكن للاسف المحكمه والنيابه العامه كان عندهم راي اخر. حنا شيء واحد اللي تنقولوا ما تخافوش من الحقيقه، حنا شيء واحد اللي تنقولوا حنا مستعدين نمشيو لابعد. لذلك اليوم لما قلنا بفتح تحقيق للوثائق اللي جاب هذا الراجل من الفيسبوك والوثائق اللي جاب هذا الراجل من الواتساب مع الوثائق الرسميه الصادره عن الشركه ديال الخدمات. واش هذه الوثائق ستحمل اختام؟ لا تحمل لا ختما ولا شيء، هذه شي ورقه مسكانيه وخارجه بالتليفون، ما فيها ختم، ما فيها طابع، ما فيها سميت الجهه، ما فيها توقيع، ما فيها حاجه، فيها مصوبه بالبيسي وتصوبت وجات للمحكمه. لذلك حنا قلنا باننا نطعنوا فيها بالزور، حنا مستعدين نمشيو بعيد، قلنا ماشي غير هو كاع الاوراق الاخرى اللي جات. كيف اليوم تجيب لي فواتير، تجيب اوراق صادره على شركتك تقول انه عندي البوند صوتي وما عندكش البوند ليفريزون وما عندكش ما يفيد انك التوصليه الطلبيه وما عندكش، وكنقول لك اعطيني البوند كوموند تقول لي ما عنديش، كنقول لك مسجله في لو كرون ليفر كتقول لي ما مسجلاش، كنقول لك عندك الفاكتوره كتقول لي ما عنديش، كتقول لي باش خلص كتقول لي ما خلصني 140 مليون، كنقول لك الخدمه كامله ما تسواش 140 مليون وجيب لي على الوراق باش خلصتي، كنقول خلص بالمواقف. ولكن اليوم كاين اشياء اللي ما نقدروش ندوزوها. كنقول دائما انه هذا المسار اللي حنا غاديين فيه كد يوم بعد يوم انه العداله ما بقاش يمكن توقف وتمشي بالكلام اللي يجوا الناس يقول حق الله العظيم يقول اللي بغى ويمشي في حالته. تنظر اننا احنا وصلنا لواحد المرحله، اعطيني الوثيقه واعطيني ما يدعمها. قال لك سيدي انا سعيد الناصري طلب مني باش نعطي انشاء ديال 800 مليون، عطينا الانشاء قال لي ورينا فين مكتوبه 800 مليون. قال لك لا راه طلب مني وما بغيتش. قلت له شنو حجتك؟ كان معكم شي شهاد حضر معكم شي واحد، شنو حجتك؟ قال لك لا هذا شي اللي كنت انا وياه. قلنا له راه البارح قضيه التحقيق قلت لي 600 مليون طاح 200 مليون عبر قضيه التحقيق، زعما شنو يخليني نتيخك عامل قضيه التحقيق لنا مشات 200 مليون. قال لك لا هادشي اللي كاين اليوم اللي كنقول الكلام اللي كنقول لك. لكن اليوم تنعتقد انا هذا الشيء يؤلم ان تسير عداله بهذه الاشياء، انه يجي اي واحد يقول اي كلام ويمشي ينعس دارو. استاذ مسكين كاين واحد الاشهاد دليتهم بين المحكمه ديال عبد الحفيظ سهاد. اي هذاك في اتهام خطير، هذا اشهاد شخص كيقول بان الشاهد اتصل به وطلب منه شهاده الزور، وقلنا هذا الشخص حي ماشي ميت، وقلنا هذا الشخص انه يتوفر على تسجيل صوتي في الموضوع، وقلنا انه يتواجد خارج القاعه والمحكمه انه تواجهوا به. قرار المحكمه كيبقى يحترم. لذلك حنا وقفنا امام المحكمه كيف ما تيقولوا نو عريانين، ما كنخبيو حتى حاجه، كنقولوا اللي ديالنا واللي ماشي ديالنا بحثوا معنا فيها. ولذلك نحن نتبع هذه التفاصيل يعني ديال هذا الملف بكل صغيره وكبيره. وتاكد مره اخرى انه هذه كلمه نقولها للجميع ومن خلالكم: اصعب اعدائك من كان صديقك البارح. هذا كان قرار المحكمه انه اضافت مجموعه من الشهود، قررت استدعاء مجموعه من الاشخاص اللي كانوا مصرحين، من بيناتهم الفنانه لطيفه، من بيناتهم الموثق ديال وجده، من بيناتهم اشخاص اخرين اللي يعني غادي نتحفظ على ذكر اسمائهم، وهما جاوا في القرار ديال المحكمه. لذلك المحكمه تنقول اليوم كتعاود تغرب الملف من جديد، كتعاود دير تحقيق جديد باش توصل للحقيقه، لانه اكتشفت انه اللي جا كيقول لها اليوم عاد كنقول الحقيقه البارح ما كنتش كنقول الحقيقه. لذلك المحكمه مشات بعيد في هذا الشيء وغادي كتبحث على الجميع. استاذ اخر سؤال بالنسبه للشاهدين، تيقول ان الاصلاح ديال الفيلا، هذا الاصلاح ديال الفيلا كما عقلتوا لي ان ما فيها لا ضوء ولا ماء، والمالي يصرح انه غادر الفيلا 2019 وصلها باذن الناصري 2016. صحيح. دابا حنا قلنا له الفيلا اللي ماشي ديالك مولاها كيقول بقيت فيها حتى 2019، انت كتقول كنت 2017 عام نتيقوا مول الفيلا ولا نتيقوك انت؟ قال لك 100 مليون، قلنا له ودي اللي عطيتها لي، قال لك 200 مليون، ما عقلتش واش 100 ولا 200، انت كتقول 100. من بعد قال لي واش انت حسبتيها؟ قال لك لا بانت ليا. قلت له زعما كاين واش الفلوس كتعبر بالكيلو كنشوفوها بالعينين؟ قال لك لا انا حرايفي كتبان لي 100 مليون كنعرفها 100 مليون. قلنا لهم واش هاد الفلوس مني مشيتي؟ قال لك مولاها راه 100. قال لك لا بانت ليا. قلنا له واش حضرتي لي من عطاها لي؟ قال لك لا حطيت الفلوس ومشيت. قلنا له عاد البوليس قلت لي بقيت بارك ما حتى عطاها لي. قال لك لا اليوم الكلام اللي كنقوله اليوم حطيتها ومشيت. قلنا له واش حضرتي ليه؟
مني غير قال لك خرجت وخليتهم. لذلك كاينه امور مؤلمه في هذه الملف. نتمنى